السلام عليكم، معكم سام دي زاد. لا فيديو تاع اليوم راح نشوفوا كيف نحسبوا لي زامورتيسمون و ميم طون نشوفوا كيف نعمروا الطابلو دانفيستيسمون. قبل ما نبداو لحقوني دي كومونتير، كاين بزاف اللي حابين يخدموا حابين يكونطابيليزيو بصح ما طلعوهمش لي كونط كونطابل. باغ اكزومبل هكذا كي يدخلوا لهنايا يروحوا كونط يلقاوه فيد. كيف نديرو؟ كي نانستاليو البيسي كونطا قاع عندنا هاد الدوسي بلون كونطابل، نكليكو ندخلو في هاد الدوسي، نروحو كونت، هاملين لي كونت يطلعونا لي كونت هنا، نسيليكسيونيو كلش، نديرو كوبي، نروحو الدوسي تاعنا، نروحو كونت نديرو كولي. هكذا تقدرو تخدمو لي كونت قاع طلعو. داكور؟ هيا صح، نروحو نولو الدوسي تاعنا، داكور. المرة فاتت واش شفنا؟ كونطابيليزينا 3 فاكتور دانفيستيسمون. شينا لوجيسيال انفورماتيك هو البيسي كونطار بيسي باي، شينا لي فييكول و شينا لي زيكيبمون انفورماتيك ولا ماتريال انفورماتيك. نروحو نشوفو كيف نحسبو لامورتيسمون تاع لوجيسيال انفورماتيك. نقدرو دوكا باغ اكزومبل نروحو نسيزيوه في بيسي كونطا في طابلو دانفيستيسمون يكالكوليه وحدو يحسبو وحدو، مي دو بريفيرونس نروحو نشوفو كيف يتحسب، البرانسيب كيف يتحسب باش ميم تفيريفي ولا مليحة ليكم ديجا. نروحو نفتحو اون باج اكسل واش نسحقو كوم دوني، نسحقو واش شرينا بيسي كونطا و شرينا بيسي كونطا بيسي باي. لا دات تاعها تشفى لو 15 مارس 2019. من بعد من شرينا مع عند فورنيسور دي ال جي، و المونطون تاعها 100,000 دينار. دوكا نحسبو لامورتيسمون تاع البيسي كونطا و بيسي باي. الحاجة الأولى لازم نعرفو لا ديوري دو في تاع هاد لوجيسيال ولا ايكيبمون اللي كنت تخدمو عليه. عندنا لوجيسيال انفورماتيك 3 سنين، لي فيكول 5 سنين، الماتيريال انفورماتيك 3 سنين. حنا عندنا لا ديوري دو في تاعو 3 زون، نديرو 3 زون سي بون. دوكا واش نديرو؟ شرينا في 2019 نديرو 2019 2020 2021 2022. بون نروح بالعقل باش تفهموني. نديرو 2023 2024. بون حنا نسحقو 3 سنين برك. بدينا في 2019، كي نقولو 3 سنين تقولو 2019 2020 2021. مي لا كيسيون وشنو هي؟ هنا شريناه لو 15 مارس، اسكو ندو عام؟ حنا لا باز خي هضرنا ديجا عليها، لا شارج كونطابيليزا في العام تاعها. انت هاد اللوجيسيال شريتو فيه مارس، صافي ما خدمت فيه لا جونفي لا فيفري، دونك نحسبوه من مارس حتى لديسمبر. ومن بعد كاين بزاف اللي يقولوا لي اسكو مارس انكلو، اسكو يداخل في الحساب ولا ماشي داخل. الا كانت لا دات تاعها من لو بروميير حتى لو 15 الشهر نحسبوه، الا كان من لو 16 حتى لو 31 الشهر ما يدخلش. واش معناتها؟ معناتها قلنا من لو بروميير لو 15 يدخل الشهر، صافي هنايا في الكاد تاعنا راهو لو 15. واش معناتها؟ معناتها مارس يدخل. كي نحسبو من مارس مارس افريل ماي جوان جوي اوت حتى لديسمبر نلقاو عندنا 10 شهور. في 2020 شحال عندنا عام كومبلي 12 موا. شحال صافي هنا شحال امورتينا؟ عام 10 شهور. مازال نزيدو 12 موا، صافي شحال امورتينا هنا؟ عامين و10 شهور. شحال يخصو شهرين تاع جونفي فيفري ما خدمناش به هنا، يجي هنا في 2022. داكور. في لو كالي باغ اكزومبل كيما قلت لكم من 15 و من 16 ل 21. ايماجيني ليكيبمون هذا شريناه لو 17 مارس 2019. كيف نحسبو؟ حنا قلنا من 1 ل 15 مارس نحسبوه، من لو 16 لو 31 مارس ما نحسبوش. راني صافي 17 صافي مارس ما يتحسبش. كيف يجي هنا 9 موا. صافي كيف علاه حنا 9 موا تحسب مارس ما يدخلش، تحسب افريل ماي جوان جوي حتى لديسمبر تلقى 9 موا. هنا 12 موا كومبلي، هنا 12 موا عام كومبلي، وهنايا 3 موا.
كي نديرو التوتال تاعها تلقى 36 9 و 20 و 12 و 12 و 3 تلقى 36. داكور. نحو هذايا هنا هنا نحو صافي 2023 2024 ما يدخلش ما يتحسبش. كي نديرو هنا توتال تحسبوه هنايا تلقاو 36 موا 3 سنين باسكو 3 فوا 12 36. دوكا نروحو للمونطون. حنا عندنا 100,000 دينار في 3 سنين. 3 سنين شحال فيهم الشهر؟ فيهم 36 موا خي قلنا هكذا 36. نروحو نحسبو تاع شهر واحد. واش نديرو تيغال 100,000 نقسموه على 36. نورمالمون هادي ماشي حاجة يعني. عندك 100,000 دينار في 3 سنين، 3 سنين فيهم 36 شهر. باش نحسبو تاع شهر نقسمو 100,000 على 36 شهر يطيح هكذا 27,000 بون 2777,78. ولا ساهل نديرو تيكال 10 تاع 10 شهور فوا 2777,78. وهنا نديرو 12 فوا هذا تاع بار موا يتيكال بون يتيكال 100,000 دينار فوا هادي. وهنايا باردون يتيكال 12 فوا هادي. وهنايا 2 موا يتيكال 2 فوا هادي. التوتال تاعهم شحال يطيح؟ لازم يطيح 100,000 دينار. إلا ما طاحش 100,000 دينار عرف بلي راكو غالطين كالكو بار. باسكو علاش؟ نتا عندك 100,000 دينار قسمتو على 3 سنين. كي تقسمو على 3 سنين كدير التوتال تاعهم طيح 100,000 دينار. فهمتوني؟ دونك لازم يطيح 100,000 دينار. إلا ما طاحش 100,000 دينار، إلا طاح قل ولا بلوس ولا زيادة، عرفو بلي راكو غالطين كالكو بار. هكذا كيف نحسبو لامورتيسمون. صافي كي نروحو نكونطابيليزيو. كيف نكونطابيليزيو؟ بون هذا يتسيزا في هذاك الطابلو اللي قلت لكم عليه، طابلو دانفيستيسمون يحسب وحده يا با بروبليم. ومن بعد نروحو نكونطابيليزيو. حنا في لاني 2019 نكونطابيليزيو 27,000. بون نهضرو على لو بيسي كونطا على لوجيسيال تاع بيسي كونطا بيسي باي يطيح 27,000. ومن بعد في 2020 نسيزيو هادي، في 2021 نسيزيو هادي، في 2022 نسيزيو هادي. سي كلار؟ داكور. ومن بعد عندنا عفسه اسمها الفيانسي. ماشي عفسه، عندنا الفيانسي لا فالور نت كونطابل. واش معناتها؟ معناتها في 2019 لا فالور نت كونطابل ولا فيانسي تاع لوجيسيال انفورماتيك شحال؟ 100,000 دينار. نقصوا لها لامورتيسمون تاع 2019. بون هادي اون 31 12 2019. هنا دوك باش تعرفوا برك 31 12 19. وهنا 31 12 2020. 31 12 22 و 31 12 23. صافي الفيانسي يتيكال 72,000. امورتيتو 27,000 يقعد 72,000. كان 100,000 امورتيتو هنا. ومن بعد في 2021 في 2020 يتيكالو شنو؟ يتيكال 100,000. بون 100,000 تنقص لها هاد الزوج بصح هي في على باز يتيكال الفيانسي تاع العام اللي فات شحال كان نقصولو لامورتيسمون تاع هاد العام. شتو كيفاه؟ ومن بعد يتيكال الفيانسي تاع 2020 31 12 نقصولو لامورتيسمون تاع 2021. ومن بعد يتيكال الفيانسي تاع 31 12 2022 نقصولو لامورتيسمون تاع 2020 تاع 2021 نقصولو لامورتيسمون تاع 2022. يطيح زيرو. لازم يطيح زيرو. صافي واش معناتها؟ معناتها تامور تاع كاع هاد ليكيبمون ولا هاد لوجيسيال ولا هاد الماتريال. هنا امورتينا وقتها تامورتها في 2023. داكور. نورمالمون سي كلار. نروحو نشوفو كيف نعمرو دوكا طابلو دانفيستيسمون. نروحو فيشي انفيستيسمون كيما قلت لكم لا دانيير فوا دو بريفيرونس ولا هي لازم باش ما تلفلكمش. ايماجيني عندكم 50 ولا 60 فاكتور بار موا ولا انتوما غير تكونطابيليزيو لا فاكتور دانفيستيسمون سور بلاص. غير تكملها تروح للطابلو دانفيستيسمون تسيزيه
باسكو باش ما ايماجيني عندكم 30 40 فاكتور ما تسيزيوش ومن بعد تلفلكم تبقاو تحوسوا. دونك دي بريفيرونس بور ايفيتي كاع هادوك المشاكل و سي بلي براتيك غير تكونطابيليزيو واسمها لا فاكتور دانفيستيسمون، تروحوا للطابلو دانفيستيسمون تكونطابيليزيوها. كي نروحوا لهنايا بون نعاود نشوف كيفاه جات. نروحوا فيشي انفيستيسمون، يطلع لكم فيد باسكو مازال ما تسيزا والو. نديرو انسيري الكونت. سا ديبون كل كونطابل كيفاه يخدم. نديرو باغ اكزومبل 001 2019 الاولانيه. هنا اللي بيلي واش نكتبو فيه واش شريت. حنا شرينا بيسي كونطابل بيسي باي. الا شريت فيكول كتب الفيكول وريفيرونس تاعها ولا لا مارك تاعها باش من بعد كي دير لانفونتير كي دير رابروشمون انتر لانفونتير كونطابل و لانفونتير فيزيك تسمى تلقى راسك. لا دات هنا وقت تشرات لا دات تاع لا فاكتور لو 15 قلنا مارس 2019. الفورنيسور دي ال جي كونتيتي واحد افيكتاسيون. شوف ما نديروش افيكتاسيون دوك ما نقولكم علاه. لا دوري دو في قلنا 3 سنين. ومن بعد هنا كونت اكتيف. الكونت تاع لوجيسيال انفورماتيك شحال هاوليك لوجيسيال انفورماتيك 100,000. هذه هي تسمى لا فاكتور تاع البيسي كونطا اللي شريناه. نديرو هكذا لامورتيسمون. الكونت تاع امورتيسمون هنا 20 40 نزيدو ال8 هنا في الوسط. هنا مور يبدا توجور بال28 صافي. كيف نديرو 28 0 40. ميم كان ما ديروش هكذا تروحوا لهنا تحوسوا عليها تلقاوها امورتيسمون لوجيسيال انفورماتيك. سي بون. دوطاسيون هي لي زامورتيسمون. الكونت تاعها 68. ندخلو لهنا هاوليك نديرو 68. بون هنايا يتعمر وحدو. هنا لا دات تجي لهنا. الفورنيسور يتعمر وحدو. لاكتيف 100,000 دينار و تي في ا 19,000. سي بون. كي نجو لهنا 3 زون لو 15 مارس 2019 100,000 نديرو اوكي. هنا راح يتعمرت بصح هنا يخرج لنا ان تريونغل. واش معناتها يان بروبليم كاينه حاجه ماشي مسيزيه بها. كي نروحو نديرو موديفي نحبو ماشي نسوبريمي ونعاودو نروحو نكليكيو ادروات نديرو موديفي. هنا افيكتاسيون بالعالي ما حبيتش نعمرها باش يخرج لنا هذاك اسمها البروبليم هذاك. وكي تريقلا كيف تولي هنا تبان اون باج هكذا. ما تنساو نابورت كال حاجه ولا تكون اسمها لا دات تسمى لا دات سيزيتوها من الفوق ومن بعد عاودتو موديفيتيوها ما تبدلتش من التحت يخرج لكم توجور ان بروبليم. هنايا توجور تفيريفي. هنا لازم يخرج لك هاد شغل تبان بابي هكذايا شغل اون فاي هكذايا. كي تخرج لهم هكذا عرفوا بلي الحاله مليحه. سي بون. هنايا كونطابيليزيت تسمى هذيك لا فاكتور تاع لوجيسيال انفورماتيك. سي بون. كي نروح هنا في البيان في التي سي ار ما يتبدل والو باسكو هنا سيزيت في الطابلو دانفيستيسمون ما سيزيتش في الجورنال تاع لي زانفيستيسمون ولا تاع لي زودي ولا ما درت والو. ما يتبدل لا في لاكتيف لا في الباسيف. واش نديرو دوكا بون دو بريفيرونس حاجه واش راح نديروها. راح نديرو نشوفو كيف نحسبو. مكلا نديرو باغ اكزومبل لي 3 فاكتور نديروهم كاع كيفاه. نروحو شفنا ان كاد تاع لوجيسيال انفورماتيك نروحو نشوفو شرينا ديرنيير فوا لي فييكول شرينا واقيلا 4 ولا 5. نديرو تاع فييكول وحده سما باغ نشوفو برك شحال شرينا. فييكول 1 مليون فييكول ال 1 مليون 200 فييكول زد 2 مليون 300. نروحو نديرو غير تاع 1 مليون هادية ولا نديرو الاخرى باسكو درنا 100,000 دينار. دوكا نديرو 2 مليون 300 اونر تاكس. نديرو غير هادية باسكو علاش لا فاكتور فيها 4 مليون 500. بصح حنايا كي نروحو نديرو في طابلو دانفيستيسمون ما نسيزيوش نديروها خير. هايليك شرينا فييكول وسميناها ام ال زد ام. نشوفو لا دات لو 10/12/2019 مع انتصاب اي تي اس.
le 10 décembre. Le 10 12 19 معند صاد ETS. هنا قلنا 1 مليون، وهنا قلنا لا durée de vie تاع لي فيكول 5 ans. زدنا نسيريو هنايا. داكور هكدايا، هذا نحاه وهذا نحاه. داكور حنا قلنا 1 مليون يبدا من 2019 لو 10 ديسمبر 2019. واش معناتها؟ قلنا توجور هذاك البرانسيب من الان ل 15 لو موا يدخل، من لو 16 ل 31 الموا ما يدخلش. هنا لو 10 واش معناتها؟ معناتها ديسمبر يدخل. في 2019 شحال عندنا؟ عندنا غير ديسمبر، صافي شحال؟ 1 موا. هنا 12 موا 12 موا 12 mois 2023 2024 2025. داكور هنا 12 موا. شحال عمرتينا؟ 1 عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين وشهر. شحال يقعد في 2024؟ يقعد 11 موا. التوتال تاعهم كان ديرهم التوتال تاعهم يطيح 60 موا. 60 موا هي 5 سنين. 5 فوا 12 سي 60. داكور نروحو نشوفو المونطون شحال. قلنا 1 مليون ديفيزيو 1 مليون نقسموها على 60. ميم برانسيب برك في الاخر درنا قسمناها على 36 باسكو 36 موا 3 سنين. هنا قسموها على 60 باسكو 5 سنين لا ديري دو في. هنا يتيغال 1 فوا 16666,67. هنا يتيغال 12 فوا هادية est égal 12 fois تاني toujours est égal 12 fois 16,000 et quelques est égal 12 fois 16,000 et quelques. وهنايا est égal 11 fois 16,000. هنا يطيح 1 مليون كما قلنا من قبيله، لازم يطيح 1 مليون. لو كان ما يطيحش 1 مليون صافي غلط. داكور كي نروحو نشوفو رابيدمون الفيانسي نزيدو هنايا عامين باسكو هاديك 3 سنين وهادي 5 سنين. 2024 31 12 2025 est égal 1 million moins 16,000. هذا هو الفيانسي 31 12 2019 est égal le VNC تاع 31 12 2019 moins l'amortissement تاع 2020. هاو شحال يقعد 783 est égal VNC تاع العام اللي فات moins l'amortissement تاع هاد العام est égal VNC تاع العام اللي فات moins l'amortissement تاع هاد العام. كيف est égal VNC تاع العام اللي فات moins l'amortissement تاع هاد العام est égal le VNC تاع العام اللي فات تاع 2024 31 12 moins l'amortissement تاع 2024 يطيح زيرو. سما رانا جوست هكذا. هذا هو الفيانسي. نروحو نديرو نعملو طابلو دانفيستيسمون. طابل فيشي انفيستيسمون انسيري 002 2019. هنا فيكول ام خي ام باش نطيحو سوا باش ما نغلطوش. ام الزد ام لا دات لو 10 12 19 مع عند صاد ETS وحدة 5 ans. هنايا لاكتيف حسيزيناهم حنا فيكول اوتيليتار هامليك 2184 4,500,000. هادو لي 3 فيكول. وهنا قلنا توجور نزيدو الويت هنا صافي تولي 28 184 ندخلو نفيريفيو اسكو رانا جوست. امورتيسمون
فيكول اوتيليتار هايلك. يقعد توجور 68 هو الكونت تاع دوطاسيون ولا كونت تاع امورتيسمون. هنا يتعمر وحدو توجور تقدر تفيريفي رابيدمون هنايا شحال يدير 100000. تي في ا مفيهاش نديرو اوكي سي بون هايلك. خرجت هنا تبان بابي اكات بون تبان اون باج هكذا تسمى رانا جوست. ما قلتلكمش على هنايا طابلو دامورتيسمون يخرج لنا هنا باغ اكزومبل هنايا في لوجيسيال انفورماتيك شوش خدمنا هنا في ليكسال سوا في 2019 تدخل لك 10 شهور، في 2020 12 موا، 21 12 موا، 2022 سما 2 موا شهرين، ومن بعد يخرج هنا هاوليك 27000 33000 33000 5000. كي نروحو فيكول تبدا 1 موا 12 موا 12 12 12 11 كيما درنا في ليكسال يخرج هنا هاوليك. دونك دوكا لي فيكول يقعدو الان والزاد هاد الان و باردون شنو ال والزاد 1,200,000 2,300,000 ما كان نعاودو نروحو ليكسال باسكو ميم برانسيب نروحو نسيزيهم ديراكت هنايا في طابلو دانفيستيسمون نديرو انسيري 3 فيكول ال لو 10 12 19 صاد اي تي اس. دوك راني ندير فيها رابيد باسكو شفناها ديجا هنا ما يتبدلش 21 21 84 توجور خاطر شغل فاكتور وحده فيها بليزيور فيكول ما يتبدلوش هنايا. تروحو الكونت هنايا فيكول اوتيليتار هنا امورتيسمون فيكول اوتيليتار لي 10 12 2019 هنا برك هنا 1,200,000 ونديرو اوكي هايلك فيكول ال نزيدو دوكا فيكول زاد 2,300 نروحو نزيد انسي ها يخرج هنا توجور هايلك. حنا قلنا 1,200,000 فيها شهر 20,000 دينار مع 240 240 240 240 220,000 تعاود تخدموها في ليكسال لازم يطيح لكم هكذا. نروحو انسيري 19 هنايا 4 فيرغول ام نو زد لو 10 12 19 صاب اي تي اس ما يتبدلش هادوك توجور يقعدو هكذا تبدل برك هنايا شيناها 2,300,000 اوكي سي بون مليحة هايلك. ان موا فيه 38,000 ومن بعد 460,000 460 460,000 460,000 421,000 هنا هذا هو الطابلو دامورتيسمون. ها لامورتيسمون تاع شاك اني سي بون. هنا سما كونطابيزي لنا هادوما بون عملنا طابلو دانفيستيسمون في البيلون في تيسيال حتى لدرك ما يتبدل والو. هذا شو اون اكسترا ماشي كنسيزيو هنا ماشي البيلون والتيسيال يتبدل ما يتبدل والو. نروحو دوكا كيفاه نكونطابيليزيو دوكا لامورتيسمون. نروحو لي زودي اوبيراسيون ديفار توجور لي زامورتيسمون يتسيزاو او فان داني داكور ابار باغ اكزومبل في جوان يقول لك عطيني لا سيتياسيون تسمى لا سيتياسيون تاع لا كونطابيليتي تاعك اكزاكت تقدر تسيزي لامورتيسمون حتى لجوان متكملش حتى لديسمبر تسيزي كيما دوكا قلت لنا باغ اكزومبل لوجيسيال بي سي كونطا حسبنا من مارس حتى لديسمبر تما تحسب من مارس حتى لجوان تحسب غير دوك لي 4 ولا 5 موا سا ديبون وقتها تسحقها بصح هي كي نروحو نديرو البيلون تاعنا تروح ديبوزيه توجور تسيزي لامورتيسمون 31 12 حتى يخلص العام. هنا نديرو 31 12 19 الكونت 68 هاوليك دوطاسيون امورتيسمون ريفيرونس نديرو امورت 2019 هنا بون امورتيسمون 2019 شحال قلنا
نروحو لهنا، غادي نشوف في لا فيديو الجاية. دوك رابيدمون برك نروح نشوف هنايا. شحال 27777 78. هايلك كونتر بارتي تاعها 28. لا 28 شحال قلنا 040. هاوليك امورتيسمون لوجيسيال انفورماتيك. سي بون. كي نروحو دوكا لاكتيف، واش راح نلقاو يتبدل. هاوليك لوجيسيال انفورماتيك لو 500,000 دينار سما مونطون بروت 100,000 دينار، ومن بعد لامورتيسمون تاع هاد العام 27777 والنات شحال 72,000. هذا هو الفي ان سي. ومن بعد العام الجاي يقعد 27,000 يقعد توجور اكزيستي، يزيدولو تاع 2020 يولي باغ اكزومبل يولي 40,000 يولي 100,000 موان 40,000 60,000 حتى وين يولي هنا 100,000 هنا 100,000 هنا زيرو. واش معناتها؟ معناتها هاد اللوجيسيال تاع مورتا. داكور. كي نروحو للتي سي ار، لامورتيسمون هي شارج. علاش درنا، علاش كاين لامورتيسمون؟ كي تشري نتا فييكول بشي 10 ولا 15 فييكول كلش ب 50 مليون دينار اكزومبل بركا، لو كان جوزاتكم شارج في هذاك العام بزاف عليها، لا شارج تولي بزاف على هذاك العام، اوتوماتيكمون البيلون تاعك يخرج ديفيسيتار ويخرج بسما لا شارج بزاف. انت شريت فييكول في ديسمبر ب 50 مليون دينار تجوزهم كوم شارج، شحال ما خدمتش بهم ميم با. دونك سي بور سا يقول لك لا شارج، كل لا شارج اسمها لا شارج تجوز في العام تاعها. خدمت به شهر تجوز لا شارج تاع الشهر برك. داكور. باش البيلون يكون اكيليبري. خدمت به شهر دخلت شريتو ب 5 ملايين اكزومبل ب 50,000 دينار، وخدمت هذاك الشهر دخلت به 70,000 دينار، دونك واش معناتها؟ ما عندك فايده تاع 20,000 دينار. دخلت به 30,000 عندك خساره تاع 20,000 دينار. تسمى تكون اكيليبري الحاله. ماشي شريتهم 50 مليون دينار الشهر الاخر تاع هذا العام، خدمت بهم بون ما نهضرش علاش نهضر على فييكول، نهضر على ماشين ولا بون سا ديبون تاع واش شكون عندك. خدمت بهم في هذاك الشهر دخلت بهم 60,000 دينار ولا 1 مليون دينار، وانت شريتهم 50 يخرج لك ديفيسيت تاع 49 مليون دينار. بزاف بزاف ولوجيك ما عندهاش معنى. دونك سي بور سا نقسمو حنا لامورتيسمون كل شهر كل عام يدي لا بارتي تاع اسمها اون بارتي تاع لا شارج تاع هذاك ليكيبمون اللي شريتو. كي نروحو للتي سي ار واش نلقاو؟ خي التي سي ار يجوز كوم شارج قلنا، يجوز هنا. هايلك 27777,78. هاوليك دوتاسيون امورتيسمون بروفيزيون كدا. هايلك يطيح بالموا باسكو سي اون شارج. هنايا نعاودو نروحو لاسيزي اوبيراسيون ديفير. هنا واش سيزينا؟ سيزينا غير لوجيسيال انفورماتيك لي فييكول وراهم. كاينه اسفيس واحده اخرى باش ما كلا تسيزي وكذا، دونك نسوبريميوها. سيزيتها بالعاني باش تشوفو كيفاه. تروح اوتي هنايا، تروحو لهنا جينيري دوتاسيون امورتيسمون، تكليكي عليها يقولك واش تسحق نتايا كوم دوتاسيون لو 1 جونفي 2019 و 31 12 2019. هاوليك يطلعولك هنا صوص بنحي هادية 68. ما نقدرو نديرو هنا انسيري هنايا 68 كونت دوتاسيون لو كونت امورتيسمون لوجيسيال انفورماتيك 27177,78. وهنا دوتاسيون لو كونت 28 184 تاع لي فيكول يوتيليتار. لو كان كنت عمرنا في طابلو دانفيستيسمون تاع الماتيريال انفورماتيك يزيدو يخرجو من تحت. هايلك كي نروحو دوكا البينو لاكتيف، هاوليك قلنا هنايا 100,000 27,000 يقعد 72,000، وهنا 4,912,000 امونتينا غير 60,000 دينار. بصح هي 4,900,000 بزاف، سورتو لي فييكول ديجا هما برك سما فيهم 4,500,000 450 مليون.
سنتيم. كونسومينا غير 60000 دينار باسكو علاش امورتيناهم شهر. داكور. في العام في 2020 تشوف تخرج المونطون كبير شويه صافا، مي هنا يخرج 60000 دينار باسكو كونسوميناها شهر برك. سي بون سي كلار. كي نروحو للتيسيار واش نلقاو دوطاسيون امورتيسمون فيها 27777 تاع لوجيسيال انفورماتيك و 60000 تاع لي فييكول يطيح 87777,78. هذا واش فيها تسمى لي زامورتيسمون. تسيزي لا فاكتور دانفيستيسمون تشوف فيها لي جوز انفيستيسمون ولي جوز كوم شارج كيما شفنا في لا فيديو اللي فاتت. ومن بعد غير تكملوا لا سيزي تاع لا فاكتور دانفيستيسمون تروحوا للطابلو دانفيستيسمون تسيزيوه. وحنا شفنا درنا بار اكسل كيف نحسبوا لامورتيسمون هادي مليحه ليكم وميم طون باش تفيريفي. نورمالمون هذا واش كاين لا فاكتور الاخرى اللي تاع اسمه تاع مالتي انفورماتيك ما نديرهاش وحدي، دي بريفيرونس ديرها وحدكم. لا فيديو الجايه راح تكون سبيسيالمون كيف نكوريجي لكم هاد ندير لكم كيف يتسيز كيف نعمروا طابلو دانفيستيسمون تاع مالتي انفورماتيك وميم طون باسكو فيها كونتيتي كاين فيها 4 كاين فيها 5 وكذا. نشوفوا كيفاه اسكو طحنا كيف جيسبر تكونوا فهمتوني نورمالمون ماشي حاجه كبيره. وميم طون نروحو نشوفوا كيفاه نديروا تسمى كيفاه نفيريفيو طابلو دانفيستيسمون مع البيلون. لازم يكون جوست كي نديرو رابروشمون بيناتهم يطيح جوست. الا ما طاح جوست عرفوا بلي كاين اون فاكتور درتوها بزياده ولا اون فاكتور ما دخلتوهاش. نشوفوها دو فاصون في لا فيديو الجايه. بون كان معكم صامدي زاد جيسبر فهمتوني اليوم. استنوني في لا فيديو الجايه ما راحش نطول عليكم، جيسبر ما راحش نطول عليكم والسلام عليكم.